السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لمعرفة كفاءة المكيف أحسن التبريد، كم واحد يكون على هذه الطريقة تكون الماسورة السحب والضغط مرة معرقة بهذا الشكل، ويكون التبريد عالي، وتكون نسبة الفريون ممتازة ومضبوطة جدا، حتى الوحدة الداخلية بتكون نظيفة، كما أنه يؤدي إلى خروج الماء كما سنلاحظ الآن عن طريق مخرج الماء، يعني الوقت تبع الماء. واحد هذا التقدير، فهذا دليل على كفاءة المكيف في أحسن ظروف في الجو الحار. أرجو أن ينال إعجابكم، ولا تنسوا الاشتراك في القناة. جزاكم جدا والسلام عليكم. لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. جميع الحقوق محفوظة لدى قناة